اضحك. شو الاخبار؟ ناصر يا اخي انتم فوتوني نتبهدل يا جماعة. كبسوا كبسوا يا جماعة، كبسوا تبهدلنا. كبسوا كبسوا. انا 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 ايش بك خيو؟ انت والله انت، انا عرفت انه انت. ايش بك خيو؟ شو هاد؟ والله ما في شيء. وين البان؟ نرجع نمشي قبل اللبان. لا روي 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 روي، والله انا هيك، انا ما بحكي هيك. شو هاد خيو؟ 160 نقطة فاضي. انت بالك مركزة بالتحدي، انا مخي كله بالتحدي. بدي اخسرك قمر. حتخسرني؟ يلا تمام. لا لا مستحيل مستحيل. كاتبين لي ماجد يخبل، ماجد. والله بعد قلبي انتو، بعد قلبي. قمر اسمعي. انا عم بسمع. ولك شكرا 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 يا محمد، شكرا يا عيلة، شكرا. عسب حسك حتقول هذا اسمي وهذا نفس اللي عرفتها. هذا اسمي وهذا طولي. والله كأنه انت اللي عامل. شو؟ كأنه انت اللي عامل ترند، والله نفس الصوت ونفس الدقة كمان. عن جد؟ شو حابة تسمع؟ ايش تبي؟ شنو تبي؟ شنو تبي؟ شو تريدين؟ شو تريدين؟ مو شو تبي؟ هاي سعودي هذا. شو تريدين احكي؟ شو تريدين احكي؟ مين تحكين؟ بعد قلبي. ايش شنو تريدين احكي؟ انت شو تريد احكي لك؟ اكو شيء تريد اعلمك عراقي؟ ها؟ تريد اعلمك عراقي؟ احكي لي، احكي لي مثلا، احكي لي شو اكثر كلمات بتستخدموها؟ هلا اللي اكثر شيء بستخدمها يعني بتقدر تفهمها، بس في كلمات صعبة مثلا. شكو ماكو؟ شكو ماكو، الحمد لله. انت شكو ماكو، شو مسوي، شو اخبارك، شو احوالك، كيف اهلك، شلونهم؟ احنا بالسلام بنضل نعيد شكو ماكو، شو اخبارك، شكو ماكو، شو اخبارك. اسمعي احكي لك ايش. انا بحكي لبناني جدا منيح، يعني بحكي، انا بس احكي لبناني. انا بحكي قد ايه بتحكي لبناني؟ يعني قد ايه فيك تحكي لبناني؟ ومن اي يعني باي لهجه؟ هلا انا ما مش متعلمة لبناني. ما تقولي انا ولو. شو اقول؟ شو بدك لك يا اسمعي، شو بدك يا عمي؟ شو بدك؟ انت عم تحكي بيروتي، انا اذا بدك بحكيك بعلبك، انا بس روح لهناك على الضيعة عم بلاقي حدا، عرفتي؟ لا انا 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 بحكي بيروتي لاني انا مش متعلمة لبناني، بس انه هيك بعرف، بس يعني ما حدا علمني. تفضل. انت قديش عمرك؟ 61. هلا طلع طلع عمر. اسمعي، انت قديش عمرك؟ انا 42. اقسم بالله كان بدي اقول لك 24.